السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله حكاية جديدة مع حرف جديد وهو حرف الإي. حرف الإي من الحروف البسيطة والسهلة في كتابتها، محتاجين بس نركز مع بعض في الكتابة ونركز أكتر في الساوند بتاعه عشان صوته مهم جدا. يلا بينا نشوف الحرف بيتكتب إزاي. بسم الله. الحرف هنعمل نقطة على السطر الأولاني، بنتعلم الكابيتال ليتر. هنعمل نقطة على السطر الأولاني ونقطة فوقه بالظبط، وهنعمل واحد مظبوط. هنعمل شرطة من النص كده اللي هو السطر التاني ده، هنعمل شرطة فوق كده وشرطة كده. ده بالنسبة لحرف الإي. تعالوا نكتبه مرة تانية. دي نقطة فوق على السطر الأول، نقطة فوق السطرين، هعمل واحد مظبوط، شرطة على السطر الأولاني، نقطة شرطة على السطر التاني أهو، وأعمل شرطة على السطر الأولاني. ده حرف الإي. حرف الإي من الحروف البسيطة خالص في الكتابة. تعالوا نشوف السمول ليتر بيتكتب ازاي. اهو ادي نقطة وادي نقطة، اكني هعمل سي بالظبط. هعمل سي كده بالظبط واروح عامل شرطة كده. شفتوا اتكتب الحرف ازاي؟ ادي نقطة على السطر وادي نقطة على السطر، واعمل سي كده حلوة كده واروح عامل شرطة كده. ده بالنسبة لحرف الإي. تعالوا نشوف صوته بقى. حرف الإي من الأصوات البسيطة خالص اللي محتاجة بس تركيز. حرف الإي الساوند بتاعه إيه. حرف الإي الساوند بتاعه إيه. بصوا كده معايا. إيه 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 إيه. تعالوا نشوف يلا بيتكتب إزاي. بنسمعه إزاي في كلمات بسيطة وسهلة. بيضة إيه ج إج إج. فيل elephant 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 elephant. مهندس engineer engineer engineer. كوع elbow كوع elbow كوع elbow. يبقى egg elephant engineer elbow. بيضة egg elephant engineer مهندس elbow elbow elbow. ده بالنسبة لحرف الإي. تعالوا نراجع مع بعض الحروف من بدايتها تاني. أ ب ك د إ. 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 يبقى egg elephant engineer elbow. ده بالنسبة لحرف الإي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.